حياكم الله. انا وين؟ انا بمهرجان عرفه للتسوق العائلي. خلوكم ويانا، خلينا نشوفكم شنو هذا المهرجان. اول ما تدخلون السوق راح يصادفكم هذا الكشك او هذا الميز، هذا كله شغلات ايرانية. نبلش من العرض الايراني، كلها ازياء ايرانية ومحيوكه وطرازه بالايد، يعني شنو؟ عمل يدوي. السلام عليكم. بخير بيصير، تشاو. وراح اشوفكم جزء من هذا الميز اللي عارضين به هذه التحافيات. ما شاء الله، هذا على المعرض، معرض التلفزيون، كلها شغلات حلوة. الحلو بالسوق يعني بيه شغلات متنوعة، مو بس حاجة واحدة او شغله واحدة. ما شاء الله شغلات متنوعة، وشنو ارخص ما يكون. والله شايف هذا السوق اني ارخص شيء. مثل ما تشوفون، شوفوا الشغلات اللي توالمكم تناسبكم، كلها شغلات حلوة وحاجات شنو؟ حاجات رخيصة ويدويه وعملية من ايران. ايران. حلو. اهلا وسهلا. وهنا اطفالكم الحلوين جيبوهم هنا، راح ياخذون الالعاب اللي تردوها خاطركم. وهنا الشكرات والحبشكلات الايرانية كلها فلس ونص. واحنا هسه في وقت متاخر من الليل، هم يبقون لحد 12 بالليل. ما شاء الله السوق متكامل في كل اللي تردونه. مو قلت لكم دي تعالي هنا، دي شوفي البيت ايش محتاج ما محتاج، شوف المطبخ مالك يا معود. المن ضامته الفلوس المن. وصلنا يم طعامك هو دوائك. السلام عليكم. عليك السلام، هلا وسهلا. هاي مجموعة عضوية، منتجات عضوية من إيران، تستخدم كعلاج وكدواء همينة وأكل، okay؟ هذني عسل، حبوب لقاح، هذا عصير، وعندنا دبس ومربى. يعني كغذاء وكدواء تقدر تستخدمه للسكري وضغط ومشاكل القلب والمعدة وقولون. هذا وين؟ كلها بسوق عرفة؟ سوق عرفة. ومثل ما قلنا لكم كل شيء متوفر بهذا السوق، وحتى الجنط محيوكة يدويا، وهاي للسفرات، وحتى دهن الحر والعلش مي ودبس الرمان كلها من هورمان. صرنا يم امنا كردستان، هي اسمها كردستان، اسم على مسمى. وش تبيع؟ تبيع كلانه. كركوك. ها شنو هذا؟ كلانه. كلانة. مال أكراد. كلانه مال اكراد. راح تذوقنا من هذا الكلانه. ايه. هي هذا انه. إيه. هذا كلانه مال اكراد بالكركوك. طبعا الكلانه حارة، يعني شنو مكوناته؟ بس تعتمد على البصل. تعالوا هنا يم سوق عرفه، راح تلقون امنا كردستان هنا مسوي هذا شيء كلانه، ما ضايقها ابد لاول مرة. عاشت ايدك. حبيبي حياتي، الف عافية. السوق شعبي وعلى حديث، على كل شيء بيه. حتى الورود الطبيعية هنا بيش 5000 دينار فقط، بانواعها موجود بهذا السوق. ورود ومنتجات طبيعية تجميليه، وهاي اكسسوارات، وهذول الحلوين. هاي مهراج علي، كاتب تحطيم الاسعار، يعني اكيد هو علي اسمه الاول في كركوك. استاذ علي؟ حبيبي هلا والسلام عليكم. السلام عليكم. عليكم شلونك السلام علي؟ ورحمة الله. هلا كاتب وقبل. عبارة تحطيم الاسعار، شنو هاي تحطيم حبيبي الأسعار؟ هاي تحتيم اسعار. إيه. اللي انت تفكر به والعالم تفكر به تلقاه رخيص بالاسواق. إيه. احنا عابرين هاي المرحلة. عابرينه. احنا نحطمه، واذا ما عجبك اي سعر تعال اني ارخص انطي. وين؟ ابراهيم مقابل مركز الشرطة محل مالنا، وحاليا هاي المهرجان احنا متواجدين قريب من هوم ديكور مقابل عرفه او طريق عرفه. خلينا هسه انتم بهذا المهرجان احنا 12 يوم حالياً- يستمر، 12 نعم يوم لحد 29 بالشهر احنا متواجدين. انتم موجودين هنا حبيبي أنا على طريق قادم. عرفه، على هاي طريق سيتي. عرفه نعم. واللي يريد يتاكد من هراج علي، هذا الفيسبوك ماله وهذا التيك توك ماله، وعنده شغلات منزلية حلوة. وشنو اسعار رخيصة؟ هذا مال شاي. لما سمينا 2000 ونص. 2000 ونص فقط، رخيصة ويتحدى بيها. ها هراج علي، شوفوا كل الشغلات المرة اللي تريده موجودة يم هراج علي. من عندنا شوكليت همينه. لا لا، حلي حلقك. شنو هالدلال حبيبي بخدمتك. احنا. احنا جينا على التوالي، يعني مال التعزيله مثل ما يقولون. هذول الشباب الحلوين، السلام عليكم. ها شنو هذه؟ هاي كيك ترانش، تفضل عيني استاذ عمر. هاي اليا؟ اي. هذا السوق مو بس غراض وشغلات وعروضات وهاي، هنا كل الكلام موجود بهذا السوق همينه. يعني كل الكرزات مال سليمانيه هم تلقوها هنا على طريق عرفه هاي سيتي. عندي كرزات من سليمانيه كلها جبلي. وين هذا؟ عندي هذا العسل. الشرط. تاخذ الشرط الفحص، ما عجبك جيب لي اياه. هذا. هذا العسل. عندي خل تفاح ودهن حور مال بقر ومال غنم موجود. كل شيء. آلوچة وكرزات عندي والجوز. وحتى الجوز. الجوز مال سليمانيه درجه اولى. ويلي. اكسر واخذ. اكل. اكسر بيدك واخذ. اكل، اكسر بيدك ما حد يفيدك. شنو هذا؟ هذا كشمش ايراني يسمونه زريش. كشمش ايراني. تفضل اكل لك واحد من هذا. هاي chocolate diet بدون سكر، ما ابي قطرة سكر. ما ابي قطرة سكر. لاهل ال diet. حلو. هذا همينه دهن حر. مال غنم ومال بقر موجود عندي. انطيك اياه بالشرط. مال غنم هذا لو بقر هسه؟ هذا مال بقر. شوف طعمه شلون. موجود عندي دبس الرمان طبيعي مال بيت فحم، هذا درجه اولى، انطيك اياه بالشرط. هاي الضوء انطيك اياه بالشرط، انطيك اياه. هذا دبيه بيعه ب 12000 ب 10. الخاطر متابعينك استاذ محمد نحسب له اياه على 8000 اللي يجي من طرفك. واذا قلبك حار وتريد عصير هم موجود هنا يم محمد. عصير طبيعي، ها بطيخ طبيعي، وهذا برتقال طبيعي. هاي عصير من يبي؟ ومحمد يقول الا نعطيك عصير لان الدنيا حارة، بس هنا ما شاء الله عرفه هنا باردة احسه، مو مثل غير مناطق. وصلنا لاخر شيء يم مدكي ممد. السلام عليكم. وهاي مال تعزيله، اللي يحب هالشغلات هم موجودة بهذا السوق.